اوه شت شت شت. السلام عليكم الاخوان ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد. اول حاجة نقول لكم سمحوا لي راه صوتي راه مريض، راه دوزت واحد السيمانة ديال العذاب الاليم اصاحبي. دابا راه يلاه وليت شوية وبقى صوتي مبحبح وشاداني شوية الكحبه. المهم الخوت حنا دابا كاينين في البرية في الادغال. التحدي ديال اليوم هو صيد الحمام البري، غادي نحاولوا نصيدوا الحمام. خليكم بعدا مروان. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معنا اليوم فيديو جديد. وراه غبرنا عليكم بزاف حيت احمد راه كان عيان شوية وانا راه تنقرا وداك الشيء، ولكن راه اليوم جيناكم بفيديو جديد في البادية وداك الشيء، صيد الحمام ان شاء الله. واليوم غادي نصيدوا عاوتاني ان شاء الله. المهم الخوت اليوم غادي نصيدوا الحمام، جبنا معنا الجباد ها هو. جينا في واحد الموقع استراتيجي الاخوان كيف ما كتشوفوا، شوف تبارك الله على اجواء كي دايرة، شوف الطبيعة. جينا بالعاني العاني الخوت، عزلت هذا الموقع هذا. جينا ما بين الشجر ديال الزيتون. علاش؟ على وديت الحمام كيطلع هنا تيجي لهاد ال poteau هذا تيوقف، المهم تيمشي مع السلك ديال الضو كامل. حنايا غادي نستهدفوه وهادي شوف كتقرب ليه تيهرب. جينا هنا مخبيين غنبداو نيشو عليه، نتمناو نشدو شي حصيله ان شاء الله. المهم الاخوان بيد ما بدينا الصيد غادي ندير بكم جولة بعدا هنايا، تشوفوا الزراعة والفلاحه هنا كيفاش دايرة، كيفاش عندنا هذه في البلاد ديالنا. راه جينا دابا عند عمي، هانتوما الشجر ديال الزيتون تبارك الله ما شاء الله. هذا الشجر ديال الكرموس نوريكم عاوتاني. هذه الشيبة ها هي. واسمحوا لي الخوت راه صوتي مريض، راه كيف ما كتشوفوا غيجي الصوت ناقص شوية، ولكن راه المهم هو هاد الاجواء هذا وهاد الفيديو ان شاء الله غير يدوز مزيان. ها هو الحمام كيف ما كتشوفوا راهي واحد الوحدة كيفاش دايزه معليه، ونتمناو تجي شي حاجة ونصيدو ان شاء الله. المهم هادشي نوريكم وراه غادي نصايبو. نسيت نصايبو الخوت حتى شي فخ، غنصايب واحد الفخ وغادي نحاول نصيد به حتى الحمام، حيت بان لي في الجهة الاخرى من اللور. جيت انا نوريكم ملي غادي نرجع للور غادي نوريكم كاين تما زارعين اللوبيا وتيبقاو دوك الحبيبات الصغار وداك الشيء تيهبط داك الحمام تيبغي ياكل. انا غادي نرجع من اللور وغادي ندير واحد الفخ ديال الحمام ان شاء الله، وغادي نخليه تما وغادي نجيو نصيدو بالجباد، ونتمناو داك الفخ اللي غادي نديرو تما يصيد لينا شي حاجة. ملي نرجع للور غادي نوريكم ونكمل لكم الخوت الجولة. هانتوما هذا راه كاين الخرشف القوق وقيله، المهم راه كاين الخرشف والقوق، ما عرفتش انا الصراحة فين هو. المهم ها القوق ها هو، وراه كان حتى الخرشف راه ما عرفتوش الصراحة، راه الخرشف يكون باقي صحيح. خاص يكون كان عمي هو اللي غادي يوريني فين هو الخرشف ونوريه لكم. ونوريكم عاوتاني البصله، هنايا كاينه البصله، غادي راه البصله ثاني من اللي كاينه الباربه. الباربه هي هادي نوريها لكم، ها هي هادي الباربه، ولهيه هذيك اللي لداخل اللوبيا غنوريها لكم، نوريكم اللوبيا عاوتاني. هادي راه تبارك الله راه لوبيا هادي، ها هي راه بدات كدير وقيله. هانت المهم هادي هي الفلاحة اللي كاينه هنا. وهاد الاراضي الزراعية الاخرين اللي ما تيكونش فيهم السقاره تيزرعوا فيهم، مرة تيزرعوا فيهم هذاك الزريعات تيقولوا ليها النوار اللي هي الزريعه ديالنا ديك الكحله اللي تناكلو. مرة يزرعوا الحماص، مرة يزرعوا الزراع، فرينه، كل مرة وشنو كاين. المهم الاجواء كيفاش دايرة، كيفاش تيبان لكم تبارك الله ما شاء الله الطبيعة. ودابا الخوت من بعد ما وريتكم شنو كاين في الفلاحة وداك الشيء، راه غادي نبداو دابا الصيد ان شاء الله. دابا غادي نبداو الصيد ديالنا. اول حاجة هي نديرو الفخ. غادي نمشيو نصايبو الفخ، نصايبو الفخ وغادي نخليوه. وريهم القرطاسه مروان. القرطاسه راه ما جبناش البيره، خصنا الصراحة نصيدو بالبيره، ولكن حتى هذا قاضي قضيو بالصم. دابا نمشيو نصايبو الفخ ديالنا، نتمناو الفخ حتى هو يشد لنا شي حاجة. ونوريكم الفخ حتى هو كيفاش غادي نصبوه، نصبوه وغادي نخليوه وغادي نهبطو. غادي نهبطو نصيدو هنا. الحمام راه بان ليا ملي كنعمرو هنا تيبقى شي يبان، غنخويو من هنايا تيجي. انتم الخوت، البلاصة اللي قلت لكم من اللور تيكون فيها تاني الحمام، تيبان لي تيهبط يرعى فيها. انا قاد فيها شي فخ. هذه الخوت راه اللوبيا، هذا راه تبارك الله الزراعة ديال اللوبيا. انا نوريك فين غادي نديرو الفخ. بلاتي، اول حاجة غنديرو في شي بلايصه اللي يكون مضرك شوية. شد لي هادي. هو ما كيبغيش الربيع، داك الحمام ما كيهبطش في الربيع. ها انت شوف. غنوريك بلاتي، راه هذيك البليصه. ها هي لا نقول لك. راه تما الصباح بانوا لي الحمام تما تيهبطوا، تيبقاو يرعاو تما ويدوروا داكشي. بلاتي نوريكم. غادي خصني شي خشبه، غنشوف شي خشبه. بقى عايش انا نبقى ندير انا تحديات كل نهار، ندير تحدي ديال حاجة في الطبيعة وفي الخلاء. شوف الغابة تبارك الله ما شاء الله، كلشي كاين الخوت، كلشي هنايا ما هنا. هنا تيبقى يهبط الحمام، تيبدا يخلط شوية هنا. بحال هاد البلايص الخوت تنشوف فيهم الحمام. هاي الخوت طايفة صلي تيكون شنو مشات هبطات مور الزعبول ملي عند هبطات عند مصطفى. هبطات في الدار الاخرى، الحدود. حدود الخوت هو الزعبول. دابا هاد الارض هادي ديال عمي، هذاك الزعبول اللي تما من موراه كاينه الارض ديال واحد الراجل واحد اخر، راه تا هو من العائلة. وهنا هادي الارض ديال الوالد، هاي الحدود عاوتاني. هاد الحدود هادو داروها على وديت، حيت كان تيطلقوا الغلم هنايا وداك الشيء، تيطلقوا البقر باش ما يدخلش ياكل لهم اللوبي. اما راه الحدود ما بين الوالد وعمي راه مطلوقه، ماشي بحال الجزائر والمغرب. لا الجزائريين خوتنا صاحبي. فخا الخوت غيكون ساهل، غنديرو خراسي بزاف باش السبيب ما تيبانش دوك الخراسي. وغادي نربطهم في هادي وغادي انا راه نخبيهم. دابا براسي ما عارفش كيفاش انت غدير، غادي نشوف كيفاش. ها انت، ها نوريك كيفاش. دابا ها انت، دابا هاد الخشبة هادي غادي ندير بزاف ديال الخراسي بهاد السبيب هذا، وغادي نربطهم في الخشبة، والخشبه غادي ندفنها ما تبانش، ونرد عليها الغبرة التراب، وغادي نخلي غير السبيب اللي نخليه باين. غنخلي هذوك الخراسي ديال السبيب اللي باينين، وغنشتت شوية ديال الخبز من الفوق، خبز مفرتت، وما يهبطوا غادي يبداو ياكلوا في الخبز، ورجليهم تيوحلوا في هذيك الخرصه. انت وزارك تقدر تاكل الخبز وتهرب، تقدر تحط رجلها في الخرصه. المهم لا حطات رجلها في الخرصه وجرات وتجرات مع الخرصه راه صافي كتربطها، كتربط كتحصل حتى كتجي كتلقاها مشدود حاصله من رجليها. هذه هي الطريقة الخوت. هذا هو الفخ اللي فكرت فيه، حيت اصلا ما عنديش شي فخ ديال الحمام، وهذا هو اسهل فخ بان ليا، ما عندي السبيب. هذا الفخ هادشي اللي بان ليا الخوت عندي. المهم دابا نقادو دوك التربيطات ديال الخراسي ونكملو لكم فيديو. خوت حي، عرفتي راه كانوا جايين الشيو. راهم غادي. راهم كانوا جايين. لا، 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 ديك كانوا جايين واحد جوج حمامات كانوا جايين هابطين هنايا، هما شافونا هما يقلبوا الدورة ومشاو ليه. راهم كيمشيو مشاو لل poteau اللي ليه. فين هو؟ صافي يجريو عليهم، ماشي بعيد نجيو نلقاو شي حمامه في ال poteau اللي باغي نصيدو فيه. خوت مروان راه هو مشى يجيب ليه الخبز. دابا راه كملنا الفخ ديالنا. ها انت هذا كاملين خراسي. دابا راه غادي ندفنها، نخلي هاد الخراسي هما اللي يبقاو باينين. شتا راه التمجهدات، شتا التمجهدات. الفخ ها هو باقي ما كملتو، غنخليه ونطلع نتخبى من الشتا الخوت. مروان جاي جايب لي الجاكيطه. جيت ناكل فيه. خبز سخون اصاحبي ناضي. احسن، هذا هو احسن تحدي درناه ومرتاحين الخوت، كلشي حدانا. شو الخبز كي داير؟ سخون. يلا مخبوز. مزيان ناكل فيه. خوت هذا هو احسن تحدي درناه ومرتاحين، ما كاين لا تبرزيت لا والو، الطبيعة، الدار حدانا، الغدا حدانا، كلشي حدانا، خير موجود. خير موجود. نتوما الخوت من بعد ما كملنا الفخ غنشوف كي جا. كيبان بحال ما كاين لا فخ لا والو. فنان هادي نحيد هاد السبيبه اللوحة بعيدة. دابا هادي راه نشتت الخبز هنا، والدوزيه كتكون كتاكل مسكينه توحل، يقدر يوحل شي فرياخ، يقدر ما تعرف، فهمتي. الدجاج بعدا راه ما تيدخلش هنا باش نكونوا مهنيين من الدجاج، حيت الدجاج كون كان تيدخل هو الاول هادشي ما كيدخلش هنا اصلا. الدجاج مربي، فهمتي، ماشي خلوان. ونتمناو تجي شي حمام ان شاء الله. وهذا راه ما نعولوش على هذا 100%، حنا علاش عوالين؟ هذا درناه غير secours، ال secours، على الله يشد لينا شي حاجة، فهمتي. حنا باغا نصيدو بهذا، هذا هو اللي باغا نصيدو به. صافي بركة من الله. المهم واحد الحمامة ها هي الخوت، ها هي هنايا، غنمشيو نضربو ليها الدورة. دابا الا دخلت غندخل من هنا غادي تشوفني عطيها، غنضربو لها الدورة وغادي نشوف كلب ولد الحرام، ولد الحرام. اريح اريح خليه. المهم غنضرب لهم الدورة من ليه، غنضربو من الخيمة، غندور من ليه، من الدار من ليه وغادي نضرب. يلا نمشيو. سير سير. شو الدجاجة مخبية وليداتها؟ هربت وخلات ولادها، هربت وخلات. سير سير بغيت. باقا الحجرة، الحجرة عطيتهم الكاس. شوف جيبي صاحبي ما عرفتش فين هو. حتى انت صاحبي. عمها بشوي بشوي. دير راس المبايع ماشي هاك. سير. عندك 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 باغي طيح. تيري فيه هو، تيري فيه هو. خليك جاي تقرب. اللي حرم كرش وضربو بشنه دخل الزعبول. الحرام حرم علينا ومشى. عارف جباد ولد الحرام. الله يعلك اللي ولد حرم عليك. نوريكم واحد الشامبوليس الدراري. شام خلوي هذا شنو الشام؟ مسعودة، مسعودة الخوت. هاي مسعودة راه ولات كضرب طرقان اخي. ضرب طرقان. هاي لا تقولوا ما هي. نمشيو نشوفوا الخوت، نمشيو نشوفوا الفخ ديالنا. ها ما كاين والو، كاين والو. راه تيبان راه العشية كاملة وخلينا، العشية كاملة، النهار كامل تصحيت الشتا، راه شدات واحد الشتا قبيلة، راه من الصباح. من الصباح هاد ال vlog هذا من الصباح حتى لدابا، حتى لدابا 5. المهم الا ما لقيناش الخبز راه الفخ راه مزيان، يعني غنشوف غنتاكدوا بان راه جا الحمام لديك البلاصة. واخا يقدر ياكلوا عاوتاني حتى الفراخ راه كاينين، يقدروا ياكلوا غير الفراخ، ياكلوا داك الخبز، حنا عاوتاني تسحب لنا حمام. المهم الا ما لقيناش الخبز في الفخ واحد النسبة ديال 60%، يعني راه الفخ يقدر يخدم. نعاودو نجيبو الخبز ونديروه فيه ونخليوه عاوتاني، واخا نقدروا نعرفو نخليوه حتى الغدا تاني، ونعاودو تاني نديرو الخبز في الصباح تاني ونعاودو نخدمو به حتى يجيب الله شي حاجة. المهم نشوفو بعدا الفخ. اش بان لك مروان صافي؟ ياك. صح، يقدر حتى الحمام ما يجيش. ها. يقدر تيكون الحمام ماشي اللي كلاو، يقدر يكون ديك الطايره بقر حتى هي راه كتجي. اه، حتى هي كتجي. يقدر يكون سميتو. اه، الخبز قليل بعدا. اه، الخبز راه قليل. يعني راه كلاه موكول. هو شكون اللي كلاه الله اعلم. دابا عرفتي شنو نديرو؟ دابا غادي نزيدو نعمرو الخبز. دابا الخبز اللي حطينا راه ماشي هو هذا. كنا عمرناه. اه، غادي نزيدو نعمرو الخبز وغنمشيو عاوتاني شوية ونرجعو، راه باقي النهار طويل. مع هما تيجيو للسلك ديال الضو، وريهم السلك ديال الضو ولا كيوقفوا في ال poteau ديال ال poteau هي السلك ديال الضو. هنايا من هاد الجهة هادي كاملة تيجي، انا مخبي هنايا، فين ما جاو غادي نضرب على الله، الا جات فيها راه غادي نصيف. والزويتينه تاعي حنا تحت الشجر ديال الزيتون. ها هي جات. غنمشي كان. ها جوج اخرين اخرين، جوج وحدين اخرين وقفوا في الزعبول. هذاك ذكر الله. وراه هو هذاك النيت. لا، هذا بريكر، هذاك ذكر الله راه مبدلين في الالوان. ياه. الالوان، اللون ديال ذكر الله تيكون غامق وصغير شوية على بريكر. حتى هو حلال يتكل. حتى واحد. ايوا صافي. داك راه باغا طير، عندك باغا طير. داك ذكر الله باقي. الحجر ما بقاش ليا. هاك هاك. راه شي حاجة مزيان. بعيدة، راه بعيدة. راه بعيدة. اوه اوه. ضربت في الكابلي. سمعتيها ولا فاش مشات؟ قرطاس. قرطاس اصاحبي. بعيدة بزاف والله. ما خاصك مكحلة باش تطيحها منها. بعيد بزاف ما تعطيكش فرصة فين تقرب. وما يمكنش تجيبها من هنا حيت الحجرة، حيت النيش ديال الجباد عنده واحد المقدار. مثلا انت ملي كدير الخصم الوسط كتجبد خاص يكون قريب شوية باش كيمشي، باش يلاه يمشي تمشي الحجرة في داك الشيء في البلاصة فين جبدتي. اما ملي كتبعد انت راه كدير، راه كتطلق الحجرة كتكون غاده، ولكن ما كيبقاش لداك الجهد باش توصل. قبل ما توصل يا اما كتهبط يا اما كتطلع يدك شوية ولا هذيك كتطلع فوق منها كدوز كتمشي. شو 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 واحد الحمام، واحد الحمامة هبطات تما راه هي كتاكل. يا ربي تحصل، يا ربي تحصل، راه هي باقا كتاكل، راه هي راه باقا ما حاصلاش. لا باقا راه دابا راه مطلوقه. شتيها؟ وترجع رجع اخي تخبي. اجي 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 باش ما تطيرش. يلا يلا نبعدو شوية عليه، بعدو عليه باش ما تطيرش. راه هي. يلا صاحبي يلا نحطو الشوايه. سير سير سير. عرفتي راه جينا لقينا الخبز سالا ولينا رجعنا عاوتاني باش نزيدو وحنا نلقاوه هي تبان لنا. شو كيحاضي، شو كيحاضي. شتيها؟ ها هي الخوت، ها هي، ها هي كتاكل. حصلات وين؟ والله تا حصلات. يلا نمشيو وسط كاع. شش. الله يتحصل. شت شت شت. الله يتحصل. الله يتمشي حصلات. الله يتحصلات. بلاش بلاش. ويلي. شحال كلات ديال الخبز كليتي؟ الشربيه والفخ. كليتي عاد بغيتي هزات والله يتا هزات. بزاف واصح. شد ليا النار مسكينه. شو منين تشداش؟ قطع قطع. المهم مقب. المهم صيدنا. ها هي اخويا حصيره. ها هي. الله خدمات والله خدمات اصاحبي. هذا ناجح. طلع الله يدير الخير. بلاش بلاش والله الا خدام اصاحبي. عرفتي جاي كنجري شوية كمان. شو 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 تطير التراب اصاحبي، تطير. شوف قبل باش كتهز لي الصند على التراب. ها هي الخوت هاي. انا بري اش بالك اخي شوايه ولا شنو هي؟ خوت شنو بالكم في هادي؟ انا تيبان لي اخي شي خلوية. شوايه خلويه. لا شوف شي ما باغيش الحرام ياك بابا غير وهادي راه بان لي في هاد العشية ما لاحظتيش واحد الحاجة. الحمام ديال موالي كان تيطرح بزاف. تطلق الحمام بزاف وهذا راه ديال شي واحد. خوت في هاد العشية تاكل هادي خبز فابا. في هاد العشية الخوت الحمام ديال الدراري ديال الدوار كيطلقوا الحمام. هادشي اللي بان لي. المهم بان لي الحمام تحرك. حيت الصباح ما شفنا حتى شي حمام الصراحة، حنا صيادين على كريكر. الصباح ما شفنا حتى شي حمام، ولكن في هاد العشية هادي بان لي الحمام تحرك بزاف. يعني راه باينة الدراري واقيلا كيطلقوا الحمام ديالهم وهادي راه جات حصلات. ولكن واحد القضية هادي راه زقطيه. ضروري. كنظنش انا واش يربيو الزقاطه، هما كيربيو الفوا ولا كيربيو هذوك الحنقوره حيت كان عندهم خاتم في رجلهم. هادي ما فيها لا خاتم لا والو. هذا والو. وضعيفه شوية باينة خلويه. ولكن واخا هكاك اخاي الشك ما عندنا ما نديرو، نطلقوها تمشي عند مولاها. ولكن بلاش طلقوها الخوت. المهم تم تقرير اطلاق هذه الحمامة. عندك تطلقها بلاش. لا، بلاش. بهذا تم اقرار اطلاق سراح هذه الحمامة المسكينة الضعيفة. الضعيفة نظرا لانها قد تكون ملكا ملكا للغير. ملكا للغير. حمامه مليحة تبارك الله. تبارك الله ما شاء الله. انا عرفتي اش باش تيبان لي شي شوايه اخي. هي ديك تيبان لي. شوف شوايه نشريو ونديرو شوايه ماشي مشكل. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. غير هو دابا هادي فهمتي في الشك، فهمتي حيت جاو دايرين بين الخيام ديال عباد الله وهادي فهمتي الدوار تقدر تكون شي واحد في الدوار وراه مسكين واخا يشوف الفيديو راه هانيه يقول لك هانيه بصحتكم. كان حنا عاوتاني ما نبغيوش فهمتي. تقدر تكون ديال شي دري صغير، حيت هادي بان لي تكون ديال شي دري صغير ولا شي حاجة. ما واكلاش مزيان. ما مهلياش فهمتي. شي دري صغير ولا هادي هي راه انا قبلت داكشي. يبقى يبكي عليها ولا يشوف هي كمل هاد الخبز. شوف وهي جات حطات وشحال وهي كتاكل وحنا كنتفرجوا خاطر مسعوده. جينا نشدو مسعوده. هيا خوت خاطر مسعوده نطلقوها تمشي بحال هادي ولفات. ما بغاش كاع تمشي. سي سي هادي مالها كاينه ديال شي باروش قاتله بالجوع. عندك صافي مشى. كنت حلقت لك ست. فين؟ ها هي. راه هي الخوت هاي. علاش؟ لا راه غايب. لا مشات. لا كدور في ديك الجهة، كدور في ديك الجهة. يعني مولاي يكون كاين تما، هي بحال اللي هبطات. لا هي باقا هبطات. لا باقا. هادشي مشات من لهيه. كتقوص. كتقوص. صافي مولاي كاين تما. كتقوص راه هبطات. حيت انا الدراري راه عندي خبره في الحمام. الحمامة ملي كتكون تتقوص عارفه راه في الموطن ديالها. المهم راه باينة صافي ملي هبطات هنا باينة راه مولاي كاينه هنا. وشبع حمامتك خبز، راه في الخبز تشدات. المهم الخوت، هنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو ديالنا. التحدي راه نجح كما كتشوفوا، الحمامة تم اطلاق سراحها بنجاح، طارت مشات بحالها عند مولاها. ها هو اللي مربي الحمام يشبع حمام. ودابا شتي كون كانت شبعانه راه كاع ما تهبط تما تاكل الخبز. ها هي هبطات مسكينه، حصلات بعدا فينا حنايا طلقناها، تحصلات شي واحد اخر راه ما كاينش طلع. المهم الاخوان، وصلنا لنهاية الفيديو. التحدي ديالنا راه نجح، وما تنساوش تدعموا مع الاخ احمد، راه عيان مسكين حتى هو، وخا هكاك راه ناض وجا وباش نصوروا لكم فيديو. ما تنساوش تدعموا مع بالشفاء.